الحمد لله فزنا هذه البطوله، رانا فرحانين كثر. ما نساوش باش تتحضر البطولة ماشي سهله، وتفوز كل مباراه. البطولة اسمها ذهاب واياب، هي صعب الشيء. احنا الحمد لله اسمها كانت عندنا هذا الموسم اسمها ركزنا كثير على فرقه، le groupe كيما يقولوا. تعلمنا قبل le groupe، بعدين اسمها تعلمنا تدريبات جات وحدها، والحمد لله اسمها نشكر كل اللاعبات هما اللي تعبوا كثير على هذه البطوله. Oui, هذا العام on peut dire que on a atteint les objectifs تاعنا. ما خسرنا aucun set, aucun match هذا العام. Enfin, خسرنا quelques sets mais aucun point. Voilà, je dirais, je remercie mon équipe والحمد لله يا ربي اللي on a réussi à accomplir هذا le succès. فريق عنده خبره، chose حنا اللي مخصوصين عندنا بزاف c'est la naïveté، الخبرة ما كاش، وتطبيق يعني les consignes ما كانوش في محلها. نقولوا فريق يعني يلزم يكمل يخدم حتى وين il va acquérir cette expérience. ان شاء الله dans 2 ans ان شاء الله on peut parler titre dans ce club-là. عندنا فريق شاب، il y a beaucoup de jeunes, naïveté dans le jeu.